بكم في القناة ديالي خديجة شانيل. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا ربي ان شاء الله. كنقول لكم عواشركم مبروكه، بالصحة والسلامة يا ربي ان شاء الله. غادي اليوم جيت ان شاء الله باش نشارك معكم التحضيرات ديالي ديال شهر رمضان. وهنا اول حاجة بديت بها هي العسل، كيف ما كتشوفوا معايا هنايا بديت بالعسل. انا بالنسبة للتحضيرات انا ما كنديرش تحضيرات اللي هي زعما نحط شي حاجة في ال congélateur اولا ندير داك سميتو، لا انايا غنشارك معكم غير التحضيرات ديالي بالنسبة للشباكيه، السلو، بريوات، داكشي اللي غادي ندير وعلى الطريقة ديالي. ماشي غادي نقول لكم شي حاجة spéciale اولا شي حاجة اللي زعما هذا، يعني داكشي اللي غادي ندير، داكشي اللي كندير غادي نشاركو معكم. وبالنسبة لرمضان ان شاء الله والشيوات ديالو ان شاء الله غادي كل نهار ورزقو غادي نشارك معكم. Alors هنا كيف ما كتشوفوا معايا.